Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Comment allez-vous aujourd'hui mes amis? Les élèves de 4e année جبت لكم هذا الدرس هو الدرس الأول في الدوزيام تريمستر. حنبداو بروجي 1 مي سيكونس 2. هذا أول درس هو بعنوان dire ce qu'il y a, ce qu'il n'y a pas. فرقوا بين il y a و il n'y a pas. كاين فرق. دوك تفهموا معايا، ركزوا معايا مليح باش نبداو الدرس ونفهموه. اكزامبل جبت لكم اكزامبل dans la maison داخل المنزل. dans la maison داخل المنزل أو في المنزل. يوجد il y a يوجد. il n'y a pas نون il n'y a pas لا يوجد. il y a ou il n'y a pas. Très bien. il y a donc dans la maison il y a داخل المنزل يوجد le lit السرير. يوجد داخل المنزل السرير أو في المنزل يوجد سرير. Très bien. هذا يوجد des chambres الغرف أو الغرف des chambres. توجد داخل المنزل توجد غرف. Donc il y a des chambres dans la maison. mes affaires أدواتي. Donc أدواتي نلقاوهم dans mon cartable وبالتالي نلقاوهم dans ma chambre وبالتالي نلقاوهم dans ma maison. Très bien. زيدو. Donc il n'y a pas معناتها لا يوجد. ما هو الشيء الذي لا يوجد داخل منزلي؟ داخل منزلي لا يوجد سيارات. لا توجد سيارات des voitures. il n'y a pas de voitures dans la maison. لا توجد سيارات داخل منزلي. مستحيل نلقاو سيارة مثلا في غرفة الجلوس. donc il n'y a pas de voitures dans ma maison. l'école. هل نجد المدرسة في البيت؟ non. donc il n'y a pas l'école dans ma maison. très bien. le lion. هل نجد أسد داخل المنزل؟ non. donc le lion ما نلقاوش داخل المنزل. il n'y a pas le lion dans ma maison. très bien. dans la maison ou dans ma maison نفس الشيء. donc باش تفرقوا بين يوجد ولا يوجد. شوفوا نقرب لكم له باش تشوفوا. شوفوا ها هنايا il y a معناتها يوجد و il n'y a pas لا يوجد. أنوري لكم الفرق. الفرق هو شوفوا كيف تقولوا je mange. أنا معناتها أنا آكل. بصح كي نقولوا أنا لا آكل كيفاش نقولوها؟ نقولوا نزيدو ne pas. معناتها نقولوا je ne mange pas. je ne mange pas. أنا لا آكل. دونك كيفاش حنايا علاش نوريكم في هذا ليكزامبل باسكو كيما هنا il n'y a pas زدنا هذه ne pas زدناها. هذه ne pas زدناها. وعلاش قلت لك تقولوا لي دوكا هنا ما كاش نو كاين ان برك. ما كاش نو كاين ان با برك. هنايا علاش؟ باسكو ما يتلاقاوش فوايل مع فوايل ما يتلاقاوش. دونك باش ما نديروش نو والهادي الايغريك يخيم لي فوايل تان باش ما يتلاقاوش حذفنا الاو
ودرنا في بلاصة هاد لابوستروف. تري بيان. جبت لكم ان اكزامبل واحد اخر. ها هو. dans l'hôpital داخل المستشفى. هذا مام مترجم. داخل المستشفى dans l'hôpital داخل المستشفى il y a يوجد il n'y a pas اسمحوا لي ما يشبان il n'y a pas لا يوجد. ماذا يوجد dans l'hôpital؟ ماذا يوجد في المستشفى؟ يوجد le médecin. بالتأكيد راح نلقاو الطبيب في المستشفى. دونك لو ميدسان كاين دون لوبيتال. كاين تاني لي ميديكامون اللي هما الأدوية. تقولوا لي كيفاش الأدوية نلقاوهم فارماسي؟ مي كاين أدوية نلقاوهم دون لوبيتال. تري بيان. هذا واش نلقاو في لوبيتال. مي بصح واش ما نلقاوش في لوبيتال؟ il n'y a pas. واش ما نلقاوش في لوبيتال؟ نلقاو لي جو. كيفاش كاين العاب في لوبيتال في لوبيتال كاين العاب ما كاش il n'y a pas les jeux dans l'hôpital. كاين في ما شومبر عندي دي جوي مي ما عنديش dans l'hôpital. تري بيان. ولي زاليمونطاسيون الاغذيه. كاين اغذيه في المستشفى شغل ما يبيعوش الاغذيه نو ما يداووا الناس يعالجوا المرضى سواني لي مالاد ماشي يبيعوا لي زاليمونطاسيون. دونك لي زاليمونطاسيون نلقاوهم في ماغازان سوبيريت ماشي دون لوبيتال. دونك il n'y a pas des alimentations dans l'hôpital. très bien. هذا درس بكل ما فيه سهل بزاف بصح باش تفهموا اكثر راني جبت لكم اكزرسيس من عندي واستعنت بهاد التصويره كم شوفوها. rue أحمد زبانة. très bien. exercice. هاي نبداو شوفوا نسيو كيفاش نحلوه. dans le rue أحمد زبانة قسمت لكم لي زوبجي لي بلاص. هنا قسمت لكم هاد البلايص الى قسمين. il y a pas قسمت لكم دو جروب تاع il y a يوجد dans le rue أحمد زبانة و جروب دو il n'y a pas لا يوجد dans le rue Ahmed Zabana. Donc, dans le rue Ahmed Zabana, il y a une école. Il y a une école dans le rue Ahmed Zabana. Donc, نتحقوا هاي نشوفوا هاوليك بان بلي كاين école هنايا في le rue Ahmed Zabana. l'école هاوليك هذا l'école. هاهو باش تشوفوا مليح école. Donc, une école. Il y a une école dans le rue Ahmed Zabana. زيدو. Un hôpital. Un hôpital. مستشفى. معناتها مستشفى. Un école. باين نعرفوها مدرسة. Un hôpital مستشفى. Donc شوفوا إذا كاين hôpital. هنا من الواضح بلي ما كاش hôpital. ما كاش. Il n'y a pas un hôpital dans le rue Ahmed Zabana. ما كاش لا يوجد مستشفى في شارع أحمد زبانة لأنه لو rue و le quartier عندهم فرق. لو rue شارع quartier حي. très bien. كملوا. un boulangerie مخبزة. هل توجد مخبزة في شارع أحمد زبانة؟ ما كاش هنا il n'y a pas un boulangerie dans le rue Ahmed Zabana. لا يوجد. un jardin. un jardin. c'est ça. هل توجد حديقة؟ جاردن هي حديقة. هل توجد حديقة في شارع أحمد زبانة؟ توجد حديقة. ها هي هنا حديقة. Très bien. Donc, il y a un jardin dans le rue Ahmed Zabana. الأخيرة supérette. هل توجد supérette معناتها يعني حانوت كما احنا نقولوا متجر.
سوبيرات. هل يوجد متجر في شارع أحمد زبانة؟ نحاول أن نجده. إيكول، بوست، موزي، موفيي، ما كاش، جاردن، نو، ما كاش سوبيرات. لا يوجد متجر في شارع أحمد زبانة. Donc, il n'y a pas supérette dans le rue أحمد زبانة. هذا كان الدرس تاعنا لليوم. إن شاء الله تكونوا استفدتوا منه، إن شاء الله تكونوا ركزتوا معايا وفهمتوه مليح. ما كاش أبسط من هذا الشرح يعني. نتلاقوا أصدقائي وصديقاتي في فيديو جديد ودرس جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.